فكم من إنسان تكلم بكلمة دون تفكر أو إمعان نظر كانت سببا للخسران والبغاء، هوى بسببها في النار، أبعد مما بين المشرق والمغرب. فالعاقل الذي من جعل على لسانه رقيبا يكفه عن شهادة الزور والنميمة والبهتان والغيبة والكذب والازدراء والسخرية والاستهزاء. وفي غزوة تبوك خرج أناس مع النبي صلى الله عليه وسلم فتكلموا بكلمات زلت بها ألسنتهم، فقالوا: ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء، لا أرغب بطونا ولا أكثر ألسنة ولا أشبع عند اللقاء، يقصدون النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. فجاء الوحي من السماء بخبر تلك المقالة السيئة، فقال سبحانه: ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. فجاءتهم يعتذرون ويقولون: يا رسول الله، إنما هي كلمات نقطع بها عناء ومشقة الطرقات، ورسول الله صلى الله عليه وسلم لا يلتفت إليهم ولا يزيد عليهم إلا أن يقول: أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض، ما لها من قرار، يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل